مساء الخير أحبائي وأعزائي قناة الملكة والأمير. أشكر كل إخوتي وكل أحبائي اللي اشتركوا في قناة الملكة والأمير، وكل الشكر لكل مشتركين في قناة المسيح هنا الذين قاموا بالاشتراك في قناة الملكة والأمير. أدعوك أن تترك قناة المسيح هنا الذي أنا هو مالكها، وأدعوك للاشتراك والانتقال من قناة المسيح هنا إلى قناتنا الجديدة، وليست هي بجديدة، قناة الملكة والأمير. هتلاقي عند اسم الفيديو الملكة والأمير، اضغط على الملكة والأمير هتلاقي نفسك جوه قناة الملكة والأمير. يمكنك انك تضغط على على الجرس وكلمة اشتراك. موضوعنا اليوم هو استباحة دماء المسيحيين ومحاكمة المتهمين في اعتناق أفكار القاعدة. قد لا ترى في لغتي أنها لغة جميلة، ولكن هذه هي لغتي التي أحبها وأعشقها كشخص مسيحي، وهو اعتناق وإيماني باللغة العربية. تستأنف الدائرة الأولى إرهابا منعقدة بطرى بعد قليل محاكمة 12 متهما بتكوين جماعة إرهابية تعتنق أفكار القاعدة وتتلقى تدريبات مسلحة. وتزامنا مع جلسة محاكمة المتهمين نرصد الاتهامات التي وجهت للمتهمين من النيابة العامة. وجهت نيابة أمن الدولة العليا للمتهمين إنهم في غضون الفترة من عام 2016 وحتى 26/2019 بداخل جمهورية مصر العربية وخارجها قام المتهم الأول عاطف شحات وعبد العال الجندي بتأسيس وتولي قيادة جماعة إرهابية الغرض منها هو الانتهاء من المسيحيين والدعوة إلى الإخلال بالنظام العام وتعريض سلامة المجتمع ومصالحه وأمنه للخطر، وتعطيل أحكام الدستور والقوانين، ومنع مؤسسات الدولة والسلطات العامة من ممارسة أعمالها، والاعتداء على الحرية الشخصية للمواطنين والحريات والحقوق العامة، والإضرار بالوحدة الوطنية والسلام الاجتماعي. تأسيس قيادة جماعة إرهابية لتنظيم القاعدة تدعو لتكفير الحاكم وشرعية الخروج عليه. وأسس وتولى قيادة جماعة تابعة لتنظيم القاعدة داخل البلاد تدعو لتكفير الحاكم وشرعية الخروج عليه، وتغيير نظام الحكم بالقوة، والاعتداء على أفراد الشرطة والقوات المسلحة ومنشآتهم العامة، واستباحة الدماء المسيحيين واستحلال أموالهم وممتلكتهم ودور عبادتهم. وكان الإرهاب من الوسائل التي تستخدمها هذه الجماعة في تحقيق أغراضها الإجرامية على النحو المبين بالتحقيقات. كما اتهمت النيابة المتهم الأول أيضا بأنه ارتكب جريمة من جرائم تمويل الإرهاب، بأن أمد الجماعة الإرهابية سالفة الذكر بأموال ومواد تستخدم في تصنيع المفرقعات بقصد استخدامها في ارتكاب جرائم إرهابية وحرق الكنائس وقتل الأقباط واغتصاب أباناتهم، ووفر لأعضاؤها ملذات آمنة لإيوائهم مع علمه بما تدعو إليه وبوسائلها في تحقيق ذلك على النحو المبين بالتحقيقات. وقالت النيابة في أمر الإحالة أن المتهمين من الثاني وحتى الثامن التحقوا بجماعة مسلحة يقع مقرها خارج البلاد تتخذ من الإرهاب والتدريب العسكري
وتعليم الفنون الحربية والأساليب القتالية وسيلة لتحقيق أغراضها في ارتكاب جرائم إرهابية والإعداد لها، بأنهم التحقوا بالجماعة المسماة بتنظيم القاعدة بالسودان، وتلقوا بمعسكراتها تدريبات على تصنيع المواد المفرقعة ومفجراتها، وأساليب إخفاء الملفات الإلكترونية بأجهزة الحاسب الآلي، ومهارات وحيل التخفي لتلافي الرصد الأمني على النحو المبين بالتحقيقات. وماذا بعد؟ هناك أيضا مقتل شقيقين من مسيحيين على يد المتطرفين الإرهابيين. أطلق حشد من الرجال المسلمين النار على حي مسيحي، مما أسفر على مقتل شقيقين، بعد أن سمحت السلطات في مقاطعة الباكستانيين للمسيحيين باستئجار قطعة أرض متنازع عليها. قتل يعقوب مسيح وشقيق هارون مسيح، وكان من بين 5 مسيحيين كانوا يزورون العقارة بعد منحهم عقد الإيجار يوم الجمعة الماضي في منطقة أوكارو في البنجاب. ونقل عن أندرياس مسيح شاهد وناجي من الحكومة قوله أن هناك عائلة مسلمة لديها كراهية دينية وهم لا يعرفون شيء عن الإسلام، ضدنا وضد كل المسيحيين الآخرون يعيشون في القرية. إنهم لا يحبون أبدا تطور المسيحيين في القرية، ولذلك عارضوهم في الحصول على عقد لقطعة أرض للزراعة. أوضح أندرياس أن المسلمين المحليين انزعجوا بعد أن تقدم المسيحيون بطلب لاستئجار 6 أفدنة من الأراضي للزراعة. وبعد عدة أشهر من الجدل حسمت السلطات المحلية الأمر بالسماح للمسيحيين باستئجار الأرض. وأضاف أندرياس: في يوم الحادث ذهبت 5 منا إلى الحقول الزراعية لإعمال الري، عندما هاجمنا حشد من أكثر من 20 مسلحا، وأسفر الهجوم عن مقتل يعقوب وهارون، وليس هم هؤلاء جميع المسلمين، لأنهم إخوة لنا منذ بدأ الإسلام ودخوله بصفة خاصة إلى مصر. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأرجو منكم مشاهدة الفيديو إلى نهايته، ولكم مني السلام، وسلام الرب يكون معكم، آمين.